مرتبط ب8 حالات كله هو طيب الدقيقة 90 ولد المدينة عاد ما يحتاج. الدقيقة 90 هنا نشاهد حالة بالنسبة للاصطدام أو دخول من أحمد الفريدي على حارس مرمى نادي الفتح. طبعا بالنسبة كانت في مهاجمة، والمهاجم كان استخدم فيها دراع أحمد الفريدي. الحكم أعلن عن مخالفة، لكن كان يجب أن ينذر أحمد الفريدي. لماذا ينذر أحمد الفريدي؟ لاحظ عملية استخدام الدراع في وجه المنافس، وبالتالي كانت تستحق الإنذار. مع لاحظ اليد الآن فين اتجهت إلى وجه المهاجم الحارس المرمى، كانت تستوجب البطاقة الصفراء. الحالة الأخيرة دقيقة 92